بسم الله الرحمن الرحيم. يا أبد يا سند يا صمد يا فر، يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي، يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل، يا متكرم يا متفرد يا مسبب الأسباب. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا لطيف يا خبير يا مجير يا منير، يا بصير يا ظهير يا كبير يا مفتح، يا تواب يا أواب يا وهاب يا مسبب، يا علي يا شامخ يا باذخ يا منتصر. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا فاصل يا واصل يا قاضي يا عادل، يا طاهر يا مطهر يا قادر يا مقتدر، يا كبير يا متكبر يا عالم يا حاكم، يا أول يا آخر يا هادي يا بادي يا دليل. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن، يا بديع يا رفيع يا منيع يا سميع، يا عزيز يا جبار يا متكبر يا مهيمن، يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا قريب. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت
إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. يا أبد يا سند يا صمد يا فر، يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي، يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل، يا متكرم يا متفرد يا مسبب الأسباب. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا لطيف يا خبير يا مجير يا منير، يا بصير يا ظهير يا كبير يا مفتح، يا تواب يا أواب يا وهاب يا مسبب، يا علي يا شامخ يا باذخ يا منتصر. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا فاصل يا واصل يا قاضي يا عادل، يا طاهر يا مطهر يا قادر يا مقتدر، يا كبير يا متكبر يا عالم يا حاكم، يا أول يا آخر يا هادي يا بادي يا دليل. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن، يا بديع يا رفيع يا منيع يا سميع، يا عزيز يا جبار يا متكبر يا مهيمن، يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا قريب. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا
إلا بالله. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. يا أبد يا سند يا صمد يا فر، يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي، يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل، يا متكرم يا متفرد يا مسبب الأسباب. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا لطيف يا خبير يا مجير يا منير، يا بصير يا ظهير يا كبير يا مفتح، يا تواب يا أواب يا وهاب يا مسبب، يا علي يا شامخ يا باذخ يا منتصر. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا فاصل يا واصل يا قاضي يا عادل، يا طاهر يا مطهر يا قادر يا مقتدر، يا كبير يا متكبر يا عالم يا حاكم، يا أول يا آخر يا هادي يا بادي يا دليل. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن، يا بديع يا رفيع يا منيع يا سميع، يا عزيز يا جبار يا متكبر يا مهيمن، يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا قريب. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا
لنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. يا أبد يا سند يا صمد يا فر، يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي، يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل، يا متكرم يا متفرد يا مسبب الأسباب. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا لطيف يا خبير يا مجير يا منير، يا بصير يا ظهير يا كبير يا مفتح، يا تواب يا أواب يا وهاب يا مسبب، يا علي يا شامخ يا باذخ يا منتصر. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا فاصل يا واصل يا قاضي يا عادل، يا طاهر يا مطهر يا قادر يا مقتدر، يا كبير يا متكبر يا عالم يا حاكم، يا أول يا آخر يا هادي يا بادي يا دليل. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن، يا بديع يا رفيع يا منيع يا سميع، يا عزيز يا جبار يا متكبر يا مهيمن، يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا قريب. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا أنزل
وأنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.